सदके में बरकत से बड़ी इज्जतों से नवाजा है। नौजवान कारी कुरान, इल्म तजवीद के उस्ताद, फन क़िरात के माहिर मोहतरम जनाब कारी असद सईद नक्शबंदी कुरान करीम की तिलावत की सादत हासिल करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا للرسول إلا ليطاع بإذن
ولو أنا كتبنا عليهم أن يقتلوا أنفسهم أو يخرجوا من دينكم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا آتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله ورسوله ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله. اللهم بارك في صوتك وزدك. ذلك الفضل من الله وكفى
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. لا